خلاص رقتي؟ حبيبي بس خليني شوي لروق نتفة صغيرة. شو لروق نتفة صغيرة؟ أنا صدقت. بعرف بس إنه عن جد فهمني، بس بدي اياك تفهمني. sorry اني قلت لك اذا فينا نطلع من ال parking، بس ما كنت مستحيل امرق من اللوبي. ايه خلص يا حياتي، بعرف انه ما في حدا بحياتك غيري، بفهم ظروفك، ولو ما تعتبريني مزعوج خلص. بس انا لانه اول مرة بجي فيه على اوتيل، وانه بتعرف كنت خايفة كثير انه لا سمح الله حدا يشوفني بيعرف خيي بيعرف بيي، كارثة. بتعرف شو عم بيصير فيني؟ طب خلص ما تتوتري بقى، بفهمهم كلهم هول، بفهمهم وبعرفهم وحافظهم عن غايب. okay okay بس خلينا نرجع هيك لجو نزاري هيك نستفي هيك يعني. بس انا مين؟ لحظة لحظة، مين؟ دخيلك دخيلك، شو اشبك نطيتي هالنطة، رح تروحي بين ايدي. لحظة الباب الباب، مين معقول يكون على الباب؟ ارتاحي ارتاحي، رح احكي لك. انا طالب، انا طلبت room service. عم بعمل جو، يلا يلا تفضل. عم بعمل انا جو، عم بعمل جو، طلبت كم شغله هيك. طب قال هو قال لي قبل 2 wine مع 2 شي من شان هيدا. Salut. زعبتني. Salut، اهلا، merci. Bonjour. ايه هول Monsieur, voilà. Steak. Merci. مثل ما طلبوا من حضرتك. Okay thank you. Hi. Hi بول. Ça va demoiselle لارا؟ كيفك؟ كيفك؟ ماشي الحال انت؟ Long time no see. ايه والله. ايوه عن جد؟ صار لنا زمان ما شفناكي. والله الي زمان ما جيت، عن جد الي زمان. يي انا لو عارف انه لإلك ما بعرف، لانه هذا الستيك جبت معه بندورة، انت حضرتك ما بتحب البندوره. ايه مزبوط مزبوط. انا واكرم بيعرفك شو بتحبي. ايه بول بول حدا عن جد برافو عليه كثير. ايه حدا كثير مزوي. ايه. ايه ما بيأثر، هلا بشيلهم على جنب. اخر مرة شفناك كنت مع مسيو انفود. مزبوط. من وقتها بعد ما شفناك. ايوه وينك ما عم وين؟ لانه ما عاد شفته لمسيو انفود، مشان هيك ما خلص قطعت له اياها يعني. او ما بتجي بقى لعنا على الاوتيل؟ بلا بس كنت مغيرة اوتيل، هلا هلا اليوم اجى خرطي زبون الاوتيل. Okay okay. ايه طيب زبطوا لك ال AC مثل ما بتحبيه ولا انا بزبطه؟ يا ريت بتزبط لي. يلا بحطه على 18 مثل ماني مذكر. ايوه يقرص قرص. يي يي شو تاريخك حافل. Okay مسيو انفود بعد بتذكر كان يترك tips منيح. مين هو؟ مسيو انفود. ايه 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 مسيو انفود. والمسيو كمان كثير كريم. يلا enjoy. Thank you. Thank you. ما تنسى ال AC بول please. ايه اكيد اكيد ولو demoiselle. Thank you. خايفيني على اهلك انه ما حدا يشوفك بتاع الجلابه ابدا. مسيو انفض، خليني انفض بريشي انا هلا احسن. بيعرف انه الميزان الحرارة تبعيتك 18. ما بعرف لانه هذا الستيك جبت معه بندورة، انت حضرتك ما بتحب البندوره. ايه واكرم مزبوط. ما بيأثر هلا بنشيل. مروان عم تضحك علنا. مروان عادي يعني. خايفيني على اهلك انه ما حدا يشوفك بتاع الجلابه ابدا. مسيو انفض، خليني انفض بريشي انا هلا احسن. بيعرف انه الميزان الحرارة تبعيتك 18 وبلا اكل وبلا شرب. يا لطيف على التفاصيل. يعني ما بدنا نكشحهم كمان. فانا اذا شافوني بكشحهم؟ مروان هيك مثلك طويل اشقراني فارق شعره على جنب، حلاوة. بقى العمى بقلبك عمي انت خالص. زرق. شو عيونك؟